خصوصا النوع القصير ده فظيع. انتوا ما تصدقوا تشوفوا واحد حلو هتتمحكوا فيه. ايه ده الشيخ ده مبني ايه؟ امشي يا حفريت امشي يا حفريت. انت سمعت عن النسوان اللي بيقتلوا جوازهم؟ طب دفعتي يا اخي لما انت حباني وكل الناس حباني امال الرجاله راحت فين؟ شوف يلا بص ايه بصوا بنطلون قصدك منه فين؟ مسرحيات العيد من الاحد الى الاربعاء 12 منتصف الليل على قناه مصر الاولى.